من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين. فبأي آلاء ربكما تكذبان